بتقول لي كده. قال له لا انا مش هفرح، انا مش هفرح ولا هتجوز. طبعا كلام حزن جدا جدا، كلام يعني يأثر يكسر. بتقول له يا اشرف انا عامله لك حمام ورز محشي ورز مش عارف ايه ومعمر وفريك الكلام ده. قال لها مش هاكله. قالت له ليه بتقول لي كده يا حبيبي؟ ليه بتقول كده ليه؟ قال لها انا بقول لك مش هاكله. قالت له لا ما تتشائمش كده، هتاكله وهتفرح. قال لها لا. دي كل تفاصيل اللي تخلي الانسان يبقى حزين. بيجي يخش القاعه كده، بيحتفلوا بهم شويه وبيرقص ماسك العصايه وعمال يرقص وفرحان بعروسته، وعروسته عماله ترقص، وحماته بتحضنه وبتسلم عليه، وماسك مراته كده وعمال يرقص بيها. فجأة مسك قلبه بإيديه وراح طب ساكت. لو انتوا فاكرين